السلام عليكم وأسعد الله أوقاتكم. تتكون حبوب لقاح النحل من مزيج من حبوب اللقاح الخاصة بالأزهار والأنزيمات والرحيق والعسل وشميل العسل وبعض من إفرازات النحل، ويعد من أهم أصناف الغذاء فائدة لصحة الإنسان لما يحتويه من عناصر غذائية ضرورية منها الفيتامينات والأحماض الأمينية والمعادن والسكر والبروتينات. أما طريقة الاستخدام والجرعة اليومية، يمكن البدء باستخدام ربع ملعقة من حبوب لقاح النحل وزيادتها تدريجيا إلى ملعقتين يوميا، وذلك حسب عمر المستخدم ووضعه الصحي، ويمكن تناولها من خلال إضافتها إلى كوب من الحليب أو الماء أو إلى الشوفان، كما يمكن إضافتها إلى أنواع المشروبات التي تصنع منزليا. العناصر الغذائية الموجودة في حبوب اللقاح تجعل منها منشطا طبيعيا خارقا للعادة مثل الكربوهيدرات والبروتينات ومركبات فيتامين بي التي تساعد على المحافظة على النشاط طوال اليوم من خلال تحسين القدرة على التحمل ومكافحة التعب. فإذا كنت تجد نفسك في الكثير من الأحيان تعبا وفاقدا للنشاط، فاعلم أن المغذيات الموجودة في حبوب اللقاح تعمل على مكافحة التعب والحفاظ على الطاقة في مستويات جيدة. تعتبر حبوب اللقاح من المغذيات الممتازة للبكتيريا المعوية النافعة، وهي بذلك تدعم نظام المناعة. ووفقا لخبير الطب الشمولي الدكتور جوزيف ميركولا، فإن لقاح النحل يحتوي على خصائص مماثلة للمضادات الحيوية والتي يمكن أن تساعد على حماية الجسم من الاتصال المباشر بالفيروسات، كما أنها غنية بالمواد المضادة للأكسدة التي تحمي الخلايا من عملية التأكسد التي تحدثها الجذور الحرة. تعتبر حبوب لقاح النحل غذاء وعلاجا في نفس الوقت لكل ما يخص مشاكل الذاكرة، فهي بالإضافة إلى خصائصها في زيادة القدرة على مقاومة التعب والإرهاق الجسدي والفكري، فهي أيضا مقوي ممتاز للجهاز العصبي، حيث تحسن الوظائف الدماغية مثل الذاكرة والقدرة على التعلم والتركيز والفهم والتفكير. وتتمتع حبوب اللقاح بهذه الخاصيات نظرا لما تحتويه من عناصر غذائية ذات جودة عالية يحتاجها المخ لأداء مهني. ويمكن الإشارة هنا إلى أنه يكثر استعمال حبوب اللقاح عند تلاميذ البكالوريا، حيث تساهم في رفع القدرات التعليمية وتساعد على الحفظ والتركيز. غالبا ما تستعمل حبوب اللقاح من بين مكونات منتجات العناية بالبشرة، خاصة المنتجات الموضعية، وذلك لدورها في علاج الالتهابات ومظاهر الحساسية الجلدية والتهيجات الجلدية مثل الإكزيما والصدفية. ويرجع ذلك إلى الفيتامينات ونوعية الأحماض الأمينية التي تحتويها والتي تساعد على تجديد خلايا الجلد والبشرة. وللحصول على أقصى فائدة من حبوب اللقاح، تنصح عدة بحوث علمية باستعمالها داخليا وخارجيا، أي بتطبيقها موضعيا على أماكن الإصابة وأكلها كعلاج عبر إدخالها في النظام الغذائي، وذلك لكي يصبح العلاج شاملا وصحيحا من وجهة نظر طبية. تتميز حبوب اللقاح باحتوائها على نسب هامة من مضادات الأكسدة التي تتميز بتأثيره المضاد للالتهابات، خاصة التهابات الأنسجة الرئوية، وتساهم بذلك في الوقاية من حدوث مرض الربو، خاصة لمن لديهم الأرضية المؤهلة لحصول هذا المرض. لذلك ينصح باستعمالها عند من يعيش قرب بيئات ملوثة مثل المعامل ومراكز المدن والأماكن التي تكثر بها الرطوبة، وعند من يحس أنه يمكن أن يصاب بهذا المرض، خاصة عند الحديث عن الاستعدادات الوراثية، كأن يوجد مثلا عدة عناصر من نفس العائلة يعانون من مرض الربو. تقلل حبوب اللقاح من وجود الهستامين في الجسم، وتساعد في علاج العديد من أشكال الحساسية، وذلك حسب دراسة أجراها الدكتور لي جونوي، حيث خلصت هذه الدراسة إلا أن أعراض الحساسية تلاشت عند 94% من المرضى عندما تم علاجهم بحبوب لقاح النحل عن طريق الفم. كما عولجت حالات الربو المترافقة مع الحساسية ومشاكل الجيوب الأنفية. وخلصت هذه الدراسة إلا أن لقاح النحل مركب فعال ورائع ضد العديد من أمراض الجهاز التنفسي. بالإضافة إلى الفيتامينات والمعادن والبروتينات التي تحتويها حبوب اللقاح، فهي تحتوي أيضا على أنزيمات تسهل عملية الهضم وتساعد الجسم على استخلاص العناصر الغذائية. ووفقا للدكتور لي جونوي، يمكن للقاح النحل أن يساعد أيضا على شفاء التقرحات والقرحات الهضمية والتخفيف من أعراض التهاب القولون التقرحي، بالإضافة إلى كونها تساعد على الحصول على جميع العناصر الغذائية التي يحتاجها الجسم. وأظهرت دراسة علمية أيضا أن حبوب اللقاح تمنع البكتيريا الضارة وتقاوم جرثومة السالمونيلا، ويمكن أن تساعد في تنظيم وظائف الأمعاء.
أظهر بحث علمي أجراه الدكتور بيتر هارنس أن حبوب لقاح النحل تساعد على زيادة الخلايا المناعية التي تقاوم السرطان، كما أنها تساعد في إنتاج الأجسام المضادة وخلايا الدم الحمراء الحاملة للأكسجين، وتساهم في الوقاية ومنع الآثار الجانبية للعلاج الكيميائي مثل حدوث الغثيان وفقدان الشعر وحالات انخفاض الطاقة والنشاط، وتقريبا جميع الأعراض الأخرى والآثار الجانبية التي تترافق مع العلاج الكيميائي، ذلك دون أن ننسى أنها تساعد مرضى السرطان على الحصول على نوعية نوم أفضل. تحتوي حبوب لقاح النحل على كمية معتبرة من الروتين، وهو نوع من الفلافونويدات الناشطة حيويا، ويتميز بكونه مضادا للأكسدة ومقويا للأوعية الدموية، كما يساعد على علاج المشاكل ذات المنشأ الثوراني ويعدل مستوى الكوليسترول. وتعمل هذه الخصائص المضادة للتخثر مجتمع على منع حدوث النوبات القلبية وعلى منع السكتات والجلطات الدماغية. يمكن لحبوب اللقاح أن تساعد في علاج تضخم البروستاتا، كما أنها تقاوم الالتهابات التي ترافق هذا التضخم، وتساهم في تقليل حرقة البول وعدد مرات التبول، حيث أثبتت عدة دراسات سريرية دور اللقاح فيما ذكر سابقا، إضافة إلى دورها في إرخاء العضلات المحيطة بمجرى البول، وهو ما يساعد في تقليل من تكرار عملية التبول، ذلك أن تضخم البروستاتا يترافق عادة مع وجود ضغط عضلي على مجرى البول. تحفز حبوب اللقاح المبيض وتساعد على استعادة وظائفه، وتستخدم للمساعدة على تسريع الحمل عند النساء، وذلك من خلال خصائصها في تحفيز الهرمونات، وهي أيضا مثيرة للشهوة الجنسية، كما أن لها دور في رفع الخصوبة لدى الرجال نظرا لقيمة المعادن والفيتامينات التي تحتويها، والتي تعزز الخصوبة لدى الرجال والنساء على حد سواء. تساعد حبوب اللقاح على كبح الرغبة الشديدة في تناول الطعام، لأنها تعزز من القيمة الغذائية الموجودة في الأطعمة التي نتناولها، حيث أنها تمنع حصول الرغبة الشديدة في الأكل، لأن الجسم يعرف أن لدينا كل العناصر الغذائية التي نحتاجها، وبذلك سوف يبعث بإشارات مفادها أنه قد حصل على الاكتفاء. وتساعد بذلك أجسامنا لتقول لا عندما تكون ملآنة ومكتفية بالعناصر الغذائية التي نحتاجها، وهو السبب في أن بعض المكملات الغذائية الطبيعية تحتوي على جملة كبسولات حبوب لقاح النحل للتخسيس. يستخدم لقاح النحل لإنتاج العديد من أنواع الشامبو والبلسم، ويقوم لقاح النحل بتقليل نشاط الغدد الدهنية، وذلك لاحتوائها على مجموعة من العناصر مثل الزنك والميثيونين، كما أن الأحماض الأمينية التي تحتوي على الكبريت والتي تتوفر في حبوب لقاح النحل مثل السيسين يمكن أن تساعد على تقوية جذع الشعر. أيضا يضاف لقاح النحل إلى الشامبو المضاد للقشرة، وذلك لأنه يساعد في الحد من نمو الفطريات، وقد يوقف الحكة في فروة الرأس. وإلى هنا مشاهدينا الكرام ينتهي موضوع حلقتنا هذا اليوم، نشكركم على حسن المتابعة وإلى اللقاء.